اليم أهلي وطعن اعتبر ضلع ومات، وقبال الخلق راح اقرا فاتحته، والبايعني لين يشترون اللي على فراقي ابد ما سألته، اللي يظني انكسر بالصار وياي، النفسه خلي يسولف هاي سالفته، وشمات العبالهم مهموم راح اكسر خشمهم واحضر بزفته، وشمات العبالهم مهموم راح اكسر خشمهم واحضر بزفته. الضيعني بعد ما يرهم وياي هو الضيعان وليظني ضيعته، اللي يتقرب لي يريد يثبت لي وفاي، وحتى صدق خلي يحلف لي بستر اخته، وبشرق لي قال لكم ابد ما انساه، بدفتر ذكريات اسمه انشمرته، ومعروف الشهم من عمره سنتين ابن ديوان مكتوب على قصته، ما يرهم لبد ما حسه تفصال، ولو انا البيدي فصلته، منها بثوب اخذت شامة هواي، وقصر بيدي ومو انا قصرته، شامت مني انتقص بس معذور، الزلمة يتعيب قبل لا تبين عورته، روحوا قولوا الثوب القصير بنصبير الخيانة طبعت سالفته، بالغدر معروف ما يوفي اي ذيب، وتتحذر الوادم من غدر عضته، اسف يا للاسف صدقوني يا ناس، ذيب اللي غدرني انا كبرته، اللي يعلم امرأة معنى الوفاء خلي يعتبرها من اللحظة خاينته، اللي يعلم امرأة معنى الوفاء خلي يعتبرها من اللحظة.